ماهوش هو، ماهوش هو. ترجع الكرة مرة ثانية لفريق القراصنة الأورلاندو. أورلاندو بيرات هو الأفضل في أول 20 دقيقة في الماتش. ترجع كرة الذوادي، ياخذها على اليمين فريق الساوث أفريكا، يمشي بالكرة والهجمة خطيرة جدا على الترجي الرياضي، التوزيع ويخرج بن شريفية. الغصرة الآن اللي نعانيو فيها في رادس ما عانيناهاش في استاد جوهانسبورغ في الذهاب. كل لقاء ظروف. الكرة الثانية، يلا بلايلي، يلا بلايلي، بلايلي دراجي، يكبس روحك، يمشي دراجي، دراجي يجري له البلايلي، البلايلي يهرب، يا نيانك اجري، يا نيانك اجري، يا نيانك اجري، اجري يا يانيك. كرة للركنية، باهي تفيق الاولاد والجمهور صفق صفق، راك في رادس باش تشجع مش تتفرج، ليس عرض مسرحي او موسيقي، هذاك تتسند وتستمتع، هذا يلزم تصفق وتشجع، خاصة الآن الوضعية الصعبة جدا.